عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في الفيديو الثاني من سلسلة شرح كونتابيليتي أناليتيك. من بعد ما شفنا شنو هي لا كونتابيليتي أناليتيك وشنو هما لي شارج ديولها في الفيديو اللي فات، بيان سور تلقاوه لتحت في الديسكريبسيون أو غادي تشوفوه دابا غادي يخرج لكم الفوق. نمشيو للجزء الثاني اللي غيكون خاص بالريبارتيسيون دي شارج انديريكت ونشوفو الطابلو ديالها كيفاش كنخدموه. الوغ نبداو على بركة الله. ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك كيف شفنا ان لا كونتابيليتي اناليتيك كنبازيو بالخصوص على لي شارج ديولها، وشفنا ان لي شارج ديولها كينقسمو ما بين لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت كيف ما شفنا انهم كيتافيكتاو ديريكتومون في لوكو، يعني كناخدو فلوسهم وكنديروهم في لوكو وصافي سالينا. المشكل اللي عندنا هو في لي شارج انديريكت. هادوك لي شارج انديريكت كيف شفنا المره اللي فاتت ان بحال مثلا السيرفيس كونطابل الخلاص ديالهم هادو ما عندهمش علاقه بالبرودوي، ولكن خاصني انا امبوتي داك لي شارج ديالهم في لوكو ديالي. كيفاش غنديرو ليهم؟ اول حاجه كنقسم على دو سيكسيون، عندي سيكسيون اوكسيليير و لي سيكسيون برينسيپ، كتسمى الريبارتيسيون بريمير. دونك شنو كندير؟ ان عندي دي شارج انديريكت مقسومين على دي سيكسيون اوكسيليير. شنو هما لي سيكسيون اوكسيليير؟ هما لي سيرفيس اللي عندي، دونك الا صح التعبير هما لي سيرفيس اللي عندي، بحال سيرفيس كونطابل، بحال السيرفيس ديال لاشا، بحال السيرفيس ديال الفون. دونك عندي ناس خدامين ما عندهم حتى علاقه بالبرودوي، بعيد على البرودوي، كيتخلصوا شادين في الاداره، ناس ديال الاداره. وعندي دي شارج اللي او دي سيكسيون اللي هما برينسيپو، يعني فين كاين البرودوي، يعني بحال لابروفيزيونمون، بحال السيرفيس ديال بحال لاتوليي، بحال السيرفيس بحال الديستريبيسيون، لي زاتوليي فين كنخدمو فين كنصاوبو داك البرودوي، هادو كيتسموا دي سيكسيون برينسيپو. دونك شنو كنديرو حنا بالنسبه لهاد السيكسيون اوكسيليير؟ كناخدو لي شارج ديولها وكنقسموهم على لي سيكسيون برينسيپ. كناخدو داك لي شارج كنقسموهم على لي سيكسيون برينسيپ. عاوتاني كناخدو دوك لي شارج اللي عندي في سيكسيون برينسيپو كنقسمهم عاوتاني في ريبارتيسيون كتسمى سكوندير، وهذه هي الاخرى اللي كتكون عندي. كندير ناخد لي شارج ديال سيكسيون اوكسيليير، هاد المره ما خصش يبقاو ساويين عندي والو، وكنضيفهم لي سيكسيون برينسيپو اللي حنا عرفناهم شنو هما، ومن تما كان امبوتي داك لوكو او داك لي شارج كان امبوتيهم في لوكو ديالي. دونك هادي كانت شيمه توضيحيه نوعا ما. نخليونا منا ونمشيو نشوفو طابلو كيفاش كيتحط باش نفهمو اكثر. دونك ريبارتيسيون بريمير كيكونوا عندي دي شارج كيف ما شفنا هنا، عندي دي شارج هما هادو كاملين لي شارج ديالي: اشا نون ستوكي، لوكاسيون، لونتروتيان، بريم داسيورونس، هادو كلهم دي شارج عندي، وهادو لي طوطو. دونك عاطيني كل واحد شحال الثمن ديالو. دونك سيكسيون اوكسيليير عندي ادمينستراسيون، عندي اونتروتيان. لادمينستراسيون كتاخد 30% من هاد التوتال، و لونتروتيان كتاخد 10%، وعندي سيكسيون برينسيبال. هاد سيكسيون برينسيبال عندي لابروفيزيونمون، عندي اتولي 1 وعندي ديستريبيسيون. دونك هاد الطابلو كيكون فيه بورسونتاج، كيتقسم البورسونتاج. دونك كل شارج شحال كياخدو ليا منو هاد لي سيكسيون هادو. اشنو كندير فيه؟ ساهل، كنشد هاد التوتال كنضربو في النسبة المئوية اللي عندي وكنحطو هنايا بحال هاد الشكل. عندي 30% غنضربها في 25,000 درهم غتعطيني 7500. نفس الامر بالنسبة لونتروتيان، لابروفيزيونمون و لاتولي 1 و ديستريبيسيون. دونك الى جمعت هادو دابا
كاملين غيعطيوني 25,000 درهم. لوكاسيون اي شارج لوكاتيف حتى هي كتقسم على لادمينستراسيون، على لونتروتيان وعلى لابروفيزيونمون. دونك 60 و 20 و 20 هي 100%. دونك نفس الامر كنضربها في 60% في 20% في 20%. لونتروتيان كنلاحظ ان عندي 10,000 درهم مشات لاتولي 100% لاتولي. علاش؟ لان لونتروتيان غنديرو غير لي ماشين اللي عندي انا في لاتولي، يعني السيرفيس ديال لادمينستراسيون اش غيحتاج من لونتروتيان. دونك غادي نمشي 100%. دونك 10,000 درهم غتحط هنا. بريم داسيغونس عندي ماسيوري الشركه كامله لادمينستراسيون فيها 0.10 0.2 0.10 راه هي 10%. دونك حتى هي نفس الامر كنضرب في داكشي اللي عندي وكنحط لي مونطون اللي كاينين هنا. بالنسبه للترونسبور، الترونسبور مقسم على لادمينستراسيون ونقسم على لابروفيزيونمون. شيء عادي لان عندي ترونسبور ديال البيرسونيل كنهز به الناس اللي خدامين عندي وكنجيب به السلعه. دونك هنا 2000 درهم 2000 درهم. سيرفيس بونكير 100% ديال لادمينستراسيون. لامبو اي تاكس هو 100% في لادمينستراسيون. ريمونيراسيون دي بيرسونيل عندي 3 1 1 4 1 حتى هي نفس الامر. راه كيف ما عطاوها ليا كيف شفنا قبيله هنا 0 10 هنا عطيني 3 1 1 3 راه هي 30% واحد هي 10% واحد 10% 40% و 10%. عاوتاني كنضرب. شارج سوسيال. دونك الشارج سوسيال لادمينستراسيون الناس اللي خدامين كنخلص عليهم 30%، الناس اللي كيديروا لونتروتيان كنخلص عليهم 2540. 10% ديال لابروفيزيونمون، الناس اللي خدامين في لاتولي 40%، والناس اللي كيديروا ليا الديستريبيسيون البرودوي ديالي 10%. دوتاسيون بيان سور دوتاسيون كاين لونتروتيان و لاتولي 25% 25%، والديستريبيسيون ترونسبور 7500. شنو كندير دابا؟ كنجمع هادو كاملين وكنحطهم هنا. عاوتاني نجمع هادو كاملين نحطهم هنا ونجمع هادو كاملين نحطهم هنا. دونك بالنسبه للنسب المئويه ما نتخلعو ما والو، راه هما كيعطيوني الطابلو كيعطيوني فيه النسب المئويه، راه ماشي انا اللي كنجيبهم من راسي. اذا المجموع غيعطينا 104,720 32,790 32,540 104,910 و 35,040. عاوتاني الا جمعت هادو كاملين غادي يعطيوني 310,000. هادو هما لي طوطو د ريبارتيسيون بريمير. نمشيو دابا لريبارتيسيون سكوندير. غادي ناخدو ريبارتيسيون سكوندير كتعتمد على هاد لي طوطو ديال ريبارتيسيون بريمير. هادو كاملين حنا كنحتاجو غير هاد الطوطال هذا غناخدوه غنمشيو حتى هو غنقسموه على سيكسيون اوكسيليير و سيكسيون برينسيبال على هاد الشكل. دونك هذا طوطو بريمير 310,000 اللي شفنا قسموا عليها هما اللي عطوها، وهذا هو الطابلو ديال ريبارتيسيون سكوندير هو غالبا اللي كيتعطانا في التمارين. واحد 98% هو اللي كيتعطانا في التمارين في الامتحانات و لي باساج. دونك عطاونا طوطو بريمير، هاد الطوطال اللي كان خرج لنا قبيله هما كيكونوا دايرينو ومصوبينو وكيعطيونينا. كيقول لك هاد 310 واخدها 56,000 واخدها لادمينستراسيون، لونتروتيان 14,000 100,000 لابروفيزيونمون 25,000 لاتولي 1 و ديستريبيسيون 115,000. عاوتاني عطاونا النسب المئويه ولكن ما عطيناش هنا هاد جوج. هاد جوج حنا اللي كيتطلب منا نجبدوهم. دونك كيفاش كنجبدوهم؟ كنجيو une fois les charges indirectes réparties entre les différentes sections, on procède à une répartition dite secondaire des sections auxiliaires entre les différentes sections éventuelles de structure. يعني غير شنو غنديرو؟ غادي نهزو كاملين هاد لي شارج ديال لادمينستراسيون لونتروتيان خاصهم يساويو لي زيرو ميبقاوش عندي، وغادي نفرقهم على السيكسيون برينسيبال. فوالا قالك au terme de cette répartition on ne dispose des charges que dans section principale et des structures alors que les sections auxiliaires sont entièrement réparties. يعني هادو كاملين صافي entièrement غنهز داك الثمن ديالهم وغنقسمهم على السيكسيون برينسيبال باش ناخد السيكسيون برينسيبال ونامبوتيها في لوكو وصافي ساليت.
دونك كيفاش غادي نديرو تتولي عندنا هادي زيرو؟ انا عندي 56,000 درهم زائد 20% ديال لونتروتيان اللي ما كنعرفهاش حتى هي شحال كتساوي، خاصها تعطيني هنا زيرو. دونك هنا غادي نرجعو شويه اللور الندمه تقريبا الناس قراوها في الكاتريام اني. دونك شنو قالنا؟ سوا لادمينستراسيون غادي نرمزو لها ب ا و لونتروتيان غنرمزو لها ب او. دونك عندنا 56,000 درهم زائد 20% ديال لونتروتيان، وعندي هنا او اللي هي لونتروتيان كتساوي 14,000 درهم زائد 10% ديال لادمينستراسيون. دونك هنا شنو غادي ندير؟ هنا الامر سهل كيف قلنا في الندمات، انا عندي 20% ديال او كتساوي هادشي. دونك غادي ناخد او نعوضها هنا باش يولي عندي مجهول واحد اللي هو ا. دونك غنتعامل مجهول واحد لان باش يكونوا عندي جوج المجاهيل في معادله وحده ميمكنش ليا نعرفهم، ضروري كنعرف واحد بدلالة الاخر. دونك انا عندي ا هنا في الاول ا اون فونكسيون دو او، اذا غادي ناخد او شنو كتساوي ونعوضها هنا باش يعطيني معادله فيها غير ا بوحدها، وغادي نبدا خدام. دونك ا كتساوي 56,000 درهم بلس 20% ديال او، و او هي 14,000 بلس 10% ديال ا. دونك غادي ننشر هنا، غتبقى 56,000 زائد 20% في 14,000 غادي تعطيني 2800، و 20% في 10% هي 0.02 ا. دونك غادي ندي ا الجهة الأخرى غتولي ا ناقص 0.02 ا، و 56,000 زائد 2800 غتعطينا 58,800. نعملو ب ا غتعطينا 1 ناقص 0.02 كتساوي 58,800. إذا ا كتساوي 58,800 مقسومة على 1 ناقص 0.02 اللي هي 0.98 غتعطينا 60,000 درهم. هاد 60,000 درهم غادي نجي نعوضها هنا في هاد المعادلة لأنني ا وليت كنعرفها شحال كتساوي 60,000 درهم. دونك غتعطيني هي او تساوي 14,000 درهم زائد 60,000 درهم في 10% اللي هي 6000. دونك او كتساوي 20,000 درهم. دابا لقيت ا كتساوي لادمينستراسيون كتساوي 60,000 درهم و لونتروتيان كتساوي 20,000 درهم. اذا غادي نعوض هنا لادمينستراسيون كندير سين موان. علاش سين موان؟ حيت التوتال قلنا خصو يخرج ليا زيرو، اذا هادي زائد ناقص هادي زائد هادي غتعطيني زيرو. و لونتروتيان لقينا هي 20,000 درهم. ديما كنديرو الموان، هاد اللي لقينا هنا كنديرو موان. دابا غادي نقسم هاد 60%، هاد 60,000 درهم عفوا غنقسمها على هادو كاملين 10%، 20%، 20%، 50%. دونك هي 6000، 12,000، 12,000، 30,000. عاوتاني هاد 20,000 حتى هي نفس الأمر غادي نقسمها، هي 20,000 تعطيني 4,000، 6,000، 4,000، 6,000. دابا غادي نجمع 56,000 ناقص 60,000 هي ناقص 4,000، 4,000 زائد 4,000 غتعطيني صفر. هنا صفر. دونك هادشي اللي قالوا لي هنا اونتييرمون ريبارتي، هما مبقا تساوي عندي والو هادو، يعني كلشي مشى للسيكسيون برينسيبال. مجمعنا هادو عطانا 118,000، 41,000 و 151,000. دونك هنا صافي دابا كلشي ديال السيكسيون اوكسيلير تقسم ليا على السيكسيون برينسيبال. ها هو مبقى ساويين والو، سيكسيون اوكسيلير مبقى ساوي والو، يعني الثمن اللي كيتخسر عليهم صافي تقسم على السيكسيون برينسيبال اللي عنده علاقه بالبرودوي. دونك نمشيو لامبوتاسيون. كيفاش كنديرو ليها لامبوتاسيون؟ كيعطيوني هاد الطابلو هذا لي طوطو ديالو حنا شفناهم كيفاش تجبدو. دونك l'imputation au coût des totaux secondaires. Cette imputation se fait
proportionnellement au nombre d'unités d'œuvre nécessaires pour chaque produit ou opération. L'imputation passe donc par 3 étapes. Le choix de l'unité d'œuvre, donc l'unité d'œuvre permet de mesurer l'activité d'une section sur la base d'une étude techno-comptable de son activité. Exemple, kilogramme de matière traitée, l'heure de travail dans un atelier. يعني هما كيعطيوك هاد l'approvisionnement غتكون en fonction de quoi? En fonction ديال kilogramme ديال matière traitée ولا kilogramme ديال matière achetée ولا l'atelier بحال مثلا l'heure de travail dans un atelier. من بعد كنمشيو للإطاب الثانية اللي هي الكالكول du coût d'unité d'œuvre ou du taux de frais. عاد كنديرو l'imputation des charges indirectes ou coûts. دونك هادي هضرة عطينا باش نفهمو ناخدو اكزومبل. دونك هنا هذا هو الطابلو كيفاش كيكون كيعطيك لا ناتور. ها لا ناتور كيقولك l'approvisionnement راه en fonction de kilogrammes de matière première achetée. و l'atelier راه مثلا en fonction de main d'œuvre directe. و distribution راه 100 درهم de vente. يعني عطاونا باش غادي نختارو حنايا هاد لو نومبر دونيتي. هنا كمثال 23600 16400 15100 هادو كأمثلة، اما هما في ليكزارسيس راه انت اللي خصك تجبدهم. دونك شنو كنديرو باش نحسبو الكو دونيتي دوفر؟ كناخدو طوطو ها هي واحد وهادي جوج، كنشدو واحد نقسمو على جوج، يعني 118 مقسومة على 23600 غتعطينا 5. 41 مقسومة على 16400 غتعطينا 2.5. و 151000 مقسومة على 15100 غتعطينا 10. ديما هادي مقسومة على هادي باش يخرج لنا لوكو. مزيان، دابا ناخدو ابليكاسيون. ابليكاسيون شنو كتقول لنا؟ لو سيرفيس كونتابل دو جيستيون vous fournit les informations suivantes. Achat de la période, عطاونا l'achat 20 000 kg à 25 dirhams le kilo. Stock au 1er mars, ها stock اللي كان عندي. الفري de fabrication شنو عندي. البرودكسيون de la période شحال درت ديال البرودكسيون. والفونت شحال عندي ديال الفونت. Travail à faire, achevez le tableau de répartition suivant. Calculez le coût d'achat de matières premières. Donc هنا غادي نخدمو طابلو حنايا غيتعطانا حنا اللي غنخدمو. دونك هذا هو الطابلو اللي تعطانا، عطاونا لي طوطو. دونك ما مطلوبش منا نجبدو داكشي، نشوفوهم في تمرين اخر. عطاهم لينا لابروفيزيونمون شحال طوطو سكوندير، l'atelier préparation, l'atelier coupe, atelier montage, atelier finition ou distribution. Donc هادشي عطانينا لا ناتور، عطاونا هنا ناتور ديال كل واحد. دونك حنا خاصنا لو نومبر دونيتي دوفر وخاصنا لو كو دونيتي دوفر. اولا غنمشيو للمعطيات. اول حاجه عندنا 40000 اللي عندي، وقال لك اون فونكسيون دو كيلوغرام دو ماتيير بروميير اشتي. غادي نمشي نشوف المعطيات ديالي. لاشا دو لا بيريود هاهي شحال شاري انا من كيلوغرام؟ شاري 200000 كيلوغرام. اذا شحال عندي لو نومبر دونيتي دوفر بار كيلوغرام اشتي؟ عندي 200000 كيلوغرام اشتي. شريت 200000 واحد 1000 كيلوغرام. لاتوليي شنو قال لك؟ قال لك كيلوغرام دو ماتيير بروميير كونسومي. دونك انا شحال كونسوميت ديال لا ماتيير بروميير. دونك كنجي عاوتاني نقلب في لي فري دو فابريكاسيون. نقلب هنا فين هي الكونسوماسيون دو ماتيير بروميير. هاهي consommation de matière première pendant la période 15200. Donc on a consommé 15200 kg. إذا كنجي كنحط هنا 15200 kg. l'atelier coupe شنو عندي؟ عندي heure machine
يعني شحال من ساعة ضربتها الماشين. فوالا كنجي كنقلب عاوتاني هنا، ها هي اور دو فونكسيونمون ماشين دون لاتولي كوب، شحال 2500 ساعة، كنجي كنحطها تما. لاتولي مونتاج l'heure de main d'œuvre directe. دونك فين هي main d'œuvre directe؟ لاتولي مونتاج ها هي شحال عندي 1800. لاتولي فينيسيون برودوي فابريكي، شحال فابريكينا من برودوي. هنا عاطيني اتولي فينيسيون شحال ضرب من ساعة، ولكن هنا قالوا لي برودوي فابريكي شحال تفابريكا، مسوقيش انا شحال من ساعة. دونك كنجي برودوي دو لا بيريود 45000، كنجي كنحطها هنا. كون قالوا لي اون فونكسيون ديال الساعات اللي ضرب لاتولي كنت غنحط 700، ولكن هما قالوا لي البرودوي فابريكي، هما اللي كيتحكموا في لا ناتور. دونك ملي كيعطيوها ليا خصني نمشي نحط لهم. دابا ديستريبيسيون قال لك 100 درهم دو فونت، دونك غادي نمشي لي فونت. شحال عندي ديال لي فونت؟ بعت 8700 اونيتي ا 90 درهم. دونك انا باغي اون فونكسيون دو 100 درهم، اذا غادي نشد 8700 ونضربها في 90 باش تعطيني شيفر دافير، باش نعرف راسي شحال بعت، شحال واخد من درهم. دونك ملي نعرف شحال واخد من درهم غنقسمها على 100 غتعطينا 7830 درهم. دونك دابا عمرت الطابلو ديالي، اش بقى ليا؟ هادي 4000 نقسمها على 40000 نقسمها على 20000، 121 و600 على 15200، 37 و500 على 2500، 32 و400 على 1800، 40 و500 على 45000، و 78 و300 على 7830 غتعطينا 10. دونك هذا هو لو طابلو ديالي عمرتو. كيبقى ليا كالكولي لو كو داشا دو ماتيير بروميير. خصني نكالكولي دابا لو كو داشا مزيان. باش نكالكولي لو كو داشا كنحط طابلو على هاد الشكل هذا اللي كتكون فيه لي زيليمون اللي عندي. بيان سور حنا قلنا لو كو راه كنزيد عليه جوج حوايج، هو لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. كنحط لي زيليمون، عندي شارج ديريكت شارج انديريكت، كو داشا دو ماتيير بروميير اشتي، عندي ماتيير بروميير، عندي لا كونتيتي البري يونيتير و المونطون. لي شارج ديريكت شنو هما لي شارج ديريكت اللي عندي حسب التمرين ديالي لا رجعت؟ لي شارج ديريكت عندي 20000 كيلوغرام ا 25 درهم لو كيلو. هادو هما لي شارج ديريكت اللي عندي. الا قلبتي التمرين كله غتلقاو غير هادو. دونك عندي البري داشا هو الشارج ديريكت اللي عندي. شحال شاري 20000 ب 25 درهم الكيلو. الا ضربت 20000 في 25 غتعطيني 500000 درهم. دابا غنمشي لي شارج انديريكت. شنو هما لي شارج انديريكت؟ كنجي لهاد الطابلو هذا وخاصة السيكسيون برينسيبال. حنا شفنا ان السيكسيون اوكسيلير راه كيتقسم اونتييرمون على سيكسيون برينسيبال، ما بقاش عندي سيكسيون اوكسيلير. كنجي للسيكسيون برينسيبال. هاد السيكسيون برينسيبال ملي كنجي ليه كنشوف شكون هو اللي عنده علاقة بلاشا. شنو هما اللي عنده علاقة بلاشا في هادو كاملين في لابروفيزيونمون اتولي 1 2 3 4 و ديستريبيسيون. شكون هو اللي عنده علاقة بلاشا؟ هو لابروفيزيونمون هو اللي عنده علاقة بلاشا. اما لاتولي هاد لي زاتولي اللي عندي هنا راه عندهم علاقة بالبرودكسيون، و الديستريبيسيون عندها علاقة بالفونت. دونك شكون هو اللي عنده علاقة بلاشا؟ هو هذا لابروفيزيونمون. دونك لابروفيزيونمون غادي نجي شحال عندي ديال الكونتيتي. دونك سيكسيون دابروفيزيونمون شحال عندي ديال الكونتيتي؟ بيان سور عندي 20000. شحال لو كو دونيتي دوفر في لابروفيزيونمون؟ هو هذا لو كو شحال؟ بجوج دراهم. دونك 20000 جوج دراهم غتعطينا 40000 درهم. شنو كنجي كندير؟ دونك لو كو داشا دو ماتيير بروميير. شحال عندي انا ديال لا ماتيير بروميير هنا؟ شحال شاري 200 أو 20000 عفوا، شاري 20000 كيلو.
هاد 20,000 كيلو غندير هادي زائد هادي، شحال غتعطينا؟ 540,000 درهم. دابا خصني نعرف بشحال تقامت عليا من بعد ما زدت عليها لي شارج انديريكت، بشحال ولات مقيومه عليا. اذا غادي ندير القاعده ديالي، لو كو داشا كيساوي 540,000 درهم اللي هو هذا مقسوم على 20,000 كيعطينا 27 درهم. دونك لو كو داشا هو 27 درهم باش تقام عليا. فوالا، دونك لحد هنا نكونوا سالينا الجزء ديالنا الخاص بالريبارتيسيون دي شارج انديريكت. نتمنى يكون مفهوم، وبيان سور اللي ما فهمش شي حاجه كيف العاده يتواصل معايا ويكون غير خير ان شاء الله. والى الفيديو الماجي، في امان الله والسلام عليكم.